الواحد مشكلته بالفضاء يصير عنده هواية فضاء. ماكو فضاء وانا موجود سيدي. أسوأ شيء يصير بيك كإنسان انه تنحصر ويا انسان مثلك بسفينه وبالفضاء. انه لا اقدر ارجع، لا اقدر انزل، لا بها ازعل واروح. Oi, hello, I'm still here. What about me? أسوأ شيء يصير بالانسان انه ينحصر بسفينه ويا اثنين مثلكم، انه لا اقدر انزل، لا اقدر اروح، وين اولي؟ سيدي شو ضايج؟ احكي لك قصة؟ مو انا هسه زهقان، اخاف ورا قصتك اصير زهقان ولعبانه نفسي. مستحيل سيدي، هاي القصة صار لي 5 سنين انتظر اللحظة اللي اسولفها. هاي القصة غيرت حياتي. غيرت حياتك؟ لا عاد والله، يلا نشوف. يقول لك اكو اثنين صديقات، وحده معزومه عند الثانية. يقول لك اكو اثنين صديقات، واحدة معزومة عند الثانية، فقاعدات، قالتها اليوم عازمة.